واش سمعتي بارتميس 2؟ لا، شنو هادي؟ رحله جديدة غادي تدور على القمر. غير يدوروا ما يهبطوش؟ لا، غير تجربه دابا. باشاش؟ باش يوجدوا الهبوط من بعد. في البادية كيشوفوا الناس هاد الرحلة بعين الدهشة، رحله ارتميس 2. ناس وصلوا حتى للقمر وحنا مازالين كنتاملوا في السماء. ناس طالعين للقمر وحنا باقيين كنقلبوا على ال réseau. شكون يطلعنا حتى حنا؟ بحال زمان. ولكن بتكنولوجيا جديدة. يعني ممكن نرجعوا للقمر؟ هادشي اللي باغيين يديروا. واش نقدر نمشي حتى انا؟ الا كنتي ممتاز في العلم. انا خليني غير هنا كنعيا غير في الطوبيس. العلم وصل بعيد بزاف، من البادية حتى القمر، والجاي اكثر ان شاء الله. التكنولوجيا تبدلات بزاف، ودابا الهدف هو يرجعوا البشر للقمر من جديد. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. إلى اللقاء.